بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم راح أشرح Principles of Accounting 101 Chapter 7 Reporting and Analyzing Receivables. فالaccounts receivable هي amounts due from customers for credit sales، يعني هي الكميات المديونة من العملاء لما يكون عملية الشراء من قبل العملاء on credit أو on account مسجلة بالحسابات لكن لم يتم الدفع. Credit sales require متطلبات ال credit sales maintaining a separate account receivable for each customer، يعني كل عميل يكون له account receivable أو حساب للaccount receivable خاص به، وأنه ال accounting for bad debts that result from credit sales، يعني لازم نحسب ال bad debts اللي تحصل أو تنتج من ال credit sales. عندنا هذا الترانزاكشن أو الإيفنت. On July 16, Barton Co. sells $950 of merchandise on credit to Webster Co. and $1,000 of merchandise on account to Matrix Inc. فبداية نحدد التاريخ جولاي 16 والشركة الأساسية هي بارتن كو، ثم نحدد العميل الأول ويبستر كو والكمية هي كانت 950 وكانت on credit، فلذلك المدخل راح يكون بعنوان ال accounts receivable، ونحدد انه للعميل ويبستر والكمية راح تكون debited لأنه ال accounts receivable يعتبر asset والassets debited دائما. العملية كانت sell، لذلك المدخل الثاني راح يكون sales بقيمة 950 credited بما انه ال accounts receivable debited. هذا الريكورد الأول. الريكورد الثاني راح يكون برضو accounts receivable للعميل Matrix Inc. الكمية كانت 1000 وكان مذكور انه on account و on credit كلاها تعني نفس الشيء، انه المدخل راح يكون بعنوان accounts receivable ونحدد العميل Matrix. accounts receivable زي ما ذكرت asset فلذلك راح يكون 1000 debited، والعملية كانت برضو sales فلذلك sales راح تكون 1000 credited. كما ذكرنا لكل عميل يكون له accounts receivable ledger خاص، فهذا واحد لويبستر كو وهذا واحد ثاني لماتريكس إنك. ثم البالانسز نأخذها وتضاف ل schedule of accounts receivable، فنذكر البالانس لويبستر كو وماتريكس إنك وأي عميل ثاني، ثم نجمع البالانسز لنحصل على التوتال. التوتال ندخله في الجنرال جورنال، وبما انه التعاملات الحالية كانت ديبت 950 والألف للأكاونتس ريسيفبل كانت ديبتد بالحالتين، فلذلك البالانس رح يكون مكتوب في الديبت أو التوتال. في هذا الترانزاكشن أو الإيفنت on July 31st Barton Co. collects 500 from Webster Co. and 800 for Matrix Inc. on account. بداية نحدد التاريخ جولاي 31 ثم الشركة الأساسية بارتن كو، والعملية كانت collects فهم استلموا الأموال. القيمة كانت 500 من العميل الأول اللي هو ويبستر، و800 هي الكمية الثانية من العميل الثاني اللي هو ماتريكس إنك on account. بما أنه احنا قاعدين نستلم أموال فلذلك احنا نستلم كاش، فالمدخل الأول بالجنرال جورنال راح يكون كاش. الكاش دائما ديبتد إلا في حالة النقص عند الدفع، فلذلك كاش راح يكون ديبتد. والمدخل الثاني راح يكون accounts receivable باسم العميل ويبستر. accounts receivable ليش؟ لأنه احنا قاعدين نوعا ما نغلق الحساب ونقلل من accounts receivable الخاص بارتن كو، فلذلك هو عادة assets debited، لكن في حالة التقليل منه راح يكون credited، فلذلك الكمية 500 credited. هذا بالنسبة للعميل الأول. بالنسبة للعميل الثاني نفس الكلام، راح ندخل كاش لأنه بارتن كو قاعدة تستلم أموال بقيمة 800 debited لأنه الكاش والكاش asset. والمدخل الثاني راح يكون accounts receivable باسم العميل matrix.
accounts receivable هي asset لكن في هذه الحالة قاعدة تقل، فلذلك هي راح تكون credited بقيمة 800. هنا موضحة. فعندنا ال accounts receivable ledger للعميل الأول كان ويبستر، فبدأنا بدبت لل accounts receivable بقيمة 950، دفعوا منها 500 فلذلك قلت بقيمة 500. البالانس راح يكون عملية طرح مباشرة وهي 450 لويبستر كو. العميل الثاني كان ماتريكس إنك، وبدأنا الليدجر بقيمة $1000 ديبتد، دفعوا منها بقيمة 800 فكانت credited لأنها قلت. البالانس راح يكون 200. عملية طرح مباشرة. في ال schedule of accounts receivable نبدأ باسم العميل ثم الكمية الموجودة بالبالانس كانت 450، والعميل الثاني كان ماتريكس إنك والكمية المتبقية كانت 200، فالتوتال راح يكون 650. ثم نسجل هذه البيانات في الجنرال جورنال للأكاونتس ريسيفبل. فكنا بدأنا حساب بدبت بقيمة 1950 اللي هي كانت 1000 لماتريكس و950 لويبستر ديبتد. ثم الحسابات التي تمت بهذه الخطوة كانت 500 كريديتد لويبستر كو و800 كريديتد لماتريكس إنك. الناتج كان 1300 في خانة الكريدت، والبالانس هو اللي احنا استخرجناه من ال schedule of accounts receivable 650. credit card sales عندنا هذا ال transaction. On July 16, 2011 Barton Co. has a bank credit card sale of $500 to a customer. The bank charges a processing fee of 2%. The cash is received immediately. أول شيء نحدد التاريخ July 1st، والشركة الأساسية أو الأطراف في هذه الحالة بارتن كو، والطرف الثاني كاستمر غير محدد. كانت الكمية بمقدار $500 والعملية كانت sale. عندنا برضو معطيات processing fee of 2%، وبرضو أنه الكاش is received immediately. بما أنه الكاش is received immediately فأول مدخلة للجنرال جورنال رح يكون بعنوان كاش بقيمة 490. ليش؟ لأنه القيمة الأساسية كانت 500 لكن راح ينشال منها أو ينقص منها processing fee of 2%. ف500 ضرب 2% تساوي 10. 500 ناقص 10 هي 490. وطبعا لازم ندخل ال processing fee of 2% في الجنرال جورنال، فرح يكون بمسمى ال credit card expense، والexpense دائما debited بقيمة 10. والعملية كانت sales فلذلك راح ندخل المدخل الثالث بمسمى sales، والقيمة كانت 500. احنا دائما نسعى انه الحسابات للديبت والكريدت تكون متساوية، فلذلك احنا نقصنا في حساب الكاش وخلينا 490. لو انه ادخلنا القيمة ك500 فرح يكون الديبت بالانس 510 والكريدت بالانس 500 ورح يكون في خطأ. فلذلك مهم جدا نحسب الكمية الأصلية للكاش إذا في credit card expense أو allowance discounts and allowances أو interest rate، كلها نخصمها من الكاش قبل ما ندخله. تكملة ال transaction. On July 16, 2011 Barton Co. has a bank credit card sale of $500 to a customer. The bank charges a processing fee of 2%. Barton remits the credit card sale to the credit card company and waits for the payment that is received on July 28. فهنا عندنا احنا تاريخين July 16 and July 28، فلذلك رح يكون عندنا مدخلين بالجنرال جورنال entry. أول مدخل في الجنرال جورنال رح يكون accounts receivable لأنه ما تم ذكر بالترانزاكشن إذا تم الاستلام الكاش بشكل مباشر زي الترانزاكشن السابق، فرح نعتبره on account للعميل أو باسم العميل credit card co. فكانت القيمة 490 اللي هي 500 من السيلز ضرب 2% processing fee، ورح ندخل برضو الكريدت كارد اكسبنس برضو ديبتد بقيمة 10. وعندنا كانت العملية سيلز فلذلك رح ندخل مدخل آخر بمسمى السيلز ورح يكون credited بقيمة 500.
هذا لتاريخ جولاي 16. لتاريخ جولاي 28 قامت شركة بارتن بتحويل عملية الكريدت كارد سيل للكريدت كارد كومباني، وهي قاعدة تنتظر البيمنت اللي استلموها في جولاي 28. فهم استلموا أموال، فلذلك رح يكون المدخل الأول باسم كاش والكمية رح تكون 490، والمدخل الثاني رح يكون accounts receivable، لأنه احنا قاعدين نقلل من accounts receivable بما أنه استلمنا كاش، فاحنا رح نقلل من الكمية المسجلة في حساب accounts receivable، فلذلك رح تكون credited بقيمة 490. Valuing accounts receivable. Some customers may not pay their accounts. بعض العملاء ممكن ما يدفعوا الكميات المسجلة باسمهم أو بحسابهم، فتسمى uncollectible amounts أو bad debts. There are two methods of accounting for bad debts. في طريقتين لحسابها. الطريقة الأولى direct write-off method، والطريقة الثانية allowance method. متشابهين جدا في فرق واحد فقط، انه في direct write-off method الكريدت account رح يكون accounts receivable، بينما بالallowance method الكريدت account رح يكون allowance for doubtful accounts. تطبيق ل direct write-off method للباد debts. هذا transaction on August 4th Barton determines it cannot collect $350 from Martin Inc., a credit customer. في تاريخ أغسطس 4 شركة مارتن قررت أو حددت أنه هي غير قادرة على استلام مبلغ $350 من شركة مارتن إنك، اللي هي بالنسبة لبارتن كو هي كريدت كاستمر. فلذلك طريقة الجورنال انتري رح نكتب التاريخ أغسطس 1 ورح يكون المسمى الأول أو المدخل الأول bad debts expense. فهو دائما راح يكون bad debts expense، والexpense نعرف انها هي دائما debited، فلذلك راح تكون 350 debited. والحساب المقابل راح يكون accounts receivable باسم العميل مارتن، وراح يكون 350 credited. تكملة للترانزاكشن. On September 9th Martin decides to pay $200 that was previously written off. يعني تقريبا بعد شهر بعد ما شركة بارتن did a cancellation from the account أو wrote off the bad debt، شركة مارتن قررت إنها تدفع 200 من ذلك الدبت اللي هو كان بقيمة 350. فلذلك الجنرال جورنال انتري أول شيء راح نكتب التاريخ سبتمبر 9، بعدين المدخل الأول راح يكون accounts receivable للعميل مارتن. accounts receivable debited في الحالة الطبيعية، لذلك راح يكون بقيمة 200 debited. والمدخل الثاني راح يكون bad debt expense، بما أنه احنا قاعدين نقلل من الexpense فلذلك راح يكون credited بقيمة 200. أول ما نعرف أول مدخل إذا دبت أو كريدت سهل يكون تحديد المدخل الثاني إذا دبت وكريدت، لأنه غالبا ما يكون إلا واحد دبت واحد كريدت، إلا في بعض الحالات زي الانترست في أو البروسيسنج في أو الديسكاونتس. طبعا راح يكون عندنا انتري ثاني بنفس التاريخ سبتمبر 9. بارتن كو استلمت الأموال أو 200، فلذلك راح يكون المدخل الأول بمسمى الكاش وراح يكون debited، والمدخل الثاني راح يكون accounts receivable لأنه احنا قاعدين نقلل من حساب accounts receivable للعميل مارتن، فلذلك راح يكون 200 credited. Allowance method. At the end of each period, estimate total bad debts expected to be realized from that period's sale. يعني في نهاية فترة المحاسبة راح نقدر مجموع الباد ديتس المتوقعة أنه نحصلها من مبيعات هذه الفترة. فهي مشابهة جدا للرايت اوف ميثود، فقط الكريدت اكاونت راح يكون بمسمى مختلف، بدل ما يكون accounts receivable راح يكون allowances for doubtful accounts. بس خلونا نشوف الترانزاكشن. At the end of its first year of operations, Barton Co. estimates هذا الكيورد that $3,000 of its accounts receivable will prove uncollectible. The total accounts receivable balance at December 31st, 2011 is $278,000.
يعني في نهاية السنة الأولى من الإنتاج بارتنكو قدرت بقيمة 3000 من الأكاونتس receivable راح يكون uncollectible، راح يكون bad debt، والتوتال accounts receivable balance في نهاية هذه السنة كان بقيمة 278 ألف دولار. حاليا راح نستخدم فقط الكمية 3000 لندخلها، فراح يكون بتاريخ ديسمبر 31st. bad debt expense هو المدخل الأول، والإكسبنس دائما debited، لذلك 3000 بخانة الدبت. والكريدت account زي ما قلنا راح يكون بمسمى مختلف allowances for doubtful accounts، وراح يكون credited بقيمة 3000 برضو. هنا فقط موضحة ك T accounts، فإنه فتحوا ال accounts receivable وكان البالانس بنهاية السنة 278 ألف، وفتحوا T account ل allowances for doubtful account وكان البالانس في December 31st 3000. At the end of its first year of operations, Barton Co. estimates that 3,000 of its accounts receivable will prove uncollectible. The total accounts receivable balance at December 31st, 2011 is $278,000. نفس الكلام اللي من قبل. في نهاية السنة الأولى من الإنتاج بارتن كو قدرت بمقدار 3000 من حسابها بالأكاونتس receivable راح يكون bad debt ولن يتمكنوا من تجميعه يعني. والتوتال accounts receivable balance في نهاية السنة كان 278 ألف. فرح نحسب البالانس لحسابات الكاش، بما أنه التعاملات كانت on account فلذلك الكاش ما له قيمة. والaccounts receivable في نهاية السنة كان 278 ألف، ورح نطرح منه بشكل مباشر ال allowances for doubtful accounts كانت بقيمة 3000، والناتج راح يكون 275 ألف. هذا البالانس للaccounts receivable. bad debt expense في ال allowance method احنا نقدر قيمة الباد debt، ما عندنا اياها بشكل واضح ومحدد وصريح. في طريقتين، الأولى percent of sales method النسبة، أو الطريقة الثانية accounts receivable method ويقع تحتها طريقتين، ال percent of accounts receivable method برضو نسبة، أو aging of accounts receivable method. فأول method كانت percent of sales method سهلة جدا. bad debt expense is computed as follows. يمكن حسابها عن طريق عملية ضرب مباشرة ما بين ال current period sales ونسبة ال bad debts لنحصل على ال estimated bad debt expense، لنحصل على تكلفة ال bad debt المقدرة. فمثلا Barton Co. has credit sales of 1,400,000 in 2011. Management estimated 0.5% of credit sales will eventually prove uncollectible. يعني بارتن عندها credit sales بهذه القيمة 1,400,000، والإدارة قدرت أنه راح يكون 0.5% من الكريدت سيلز راح تكون uncollectible أو bad debts. فالسؤال هو what is the bad debts expense for 2011؟ راح يكون عملية ضرب مباشرة ما بين 1,400,000 ب 0.5%، الناتج راح يكون 7,000 كما هو موضح هنا. هذه كانت ال credit sales وهنا نسبة ال bad debts المتوقعة، فالناتج راح يكون 7,000. فلندخلها بالجنرال جورنال انتري بنهاية الفترة المحاسبة، فلذلك ديسمبر 31st هو التاريخ. bad debt expense بقيمة 7,000 debited لأنه expense، والمدخل الثاني راح يكون allowance for doubtful accounts لأنه هذه هي ال allowance method، فلذلك راح تكون 7,000 credited. الطريقة الثانية كانت percent of accounts receivable method. Compute the estimate for allowance for doubtful accounts عن طريق عملية ضرب مباشرة مجددا بين year end accounts receivable القيمة للaccounts receivable في نهاية السنة ضرب ال bad debts percent أو نسبة ال bad debts. ال bad debts expense is computed as follows.
فهذه هي خطوتين. الخطوة الأولى كانت للallowance for doubtful accounts، الخطوة الثانية للbad debt expense. فطريقة الباد debt expense هي عملية طرح مباشرة ما بين estimated adjusted balance in allowance for doubtful accounts، نطرح منها unadjusted year-end balance in allowance for doubtful accounts، يعطينا estimated bad debt expense. مثال تطبيقي: Barton has 100,000 in accounts receivable and 900 credit balance in allowance for doubtful accounts. On December 31st, 2011, past experience suggests that 4% of receivables are uncollectible. نحلل المعطيات. بارتن كو عندها 100,000 بحساب الأكاونتس receivable في نهاية السنة، و900 في حساب allowance for doubtful accounts. في تاريخ December 31st من خبرات سابقة أو من السنوات السابقة كانت estimated bad debts بقيمة أو بمقدر 4%. فالمطلوب what is Barton's bad debts expense for 2011؟ سهلة جدا، عملية ضرب مباشرة ما بين 100,000 وال 4%، راح يكون الناتج 4,000. نشوف هنا 100,000 ضرب ال 4% كان الناتج 4,000. راح نفتح ال T ledger ل Allowance for Doubtful Accounts. بالانس كان 900 من المعطيات. راح نقوم بعملية طرح 4000 ناقص 900 هي 3100، بحيث انه البالانس يكون 4000. ثم نبدأ بالجنرال جورنال. عندنا تاريخ ديسمبر 31st. أول مدخل bad debt expense، الإكسبنس debited، فلذلك 3100 راح تكون debited. والمدخل الثاني بما أنه هذه هي Allowance Method فلذلك بعنوان Allowance for Doubtful Accounts بقيمة 3100 هي credited. الثird method كانت Aging of Accounts Receivable Method. تسمى Aging لأنه إحنا نحسب كم مضى من تسجيل الأكاونت، فعدد الأيام يكون محدد، والبالانس بالأكاونتس receivable account يكون محدد، وبرضو الانترست أو البرسنت of bad debts تكون محددة برضو. each receivable is grouped by how long it is past its due date، يعني كم الفترة اللي مرة على موعد التسليم. Each age group is multiplied by its estimated bad debt expense أو percentage. فكل age group، فمثلا من يوم إلى 30 يوم بعد الدو ديت راح يكون نسبة الباد debts مثلا 5%، فكان عندنا في الaccounts receivable مثلا 18,000، ف 18,000 times 5% هذا هو ال estimated bad debt. وال estimated bad debts for each group are totaled، يعني نجمعهم في الآخر. فهنا مثال، هذه الخانة هي ال age، الخانة الخاصة بال accounts receivable balance وال percent uncollectible تكون معطاة بالسؤال، وال estimated uncollectible amount هي اللي احنا نوجدها. فال age الأول كان not yet due، فالأكاونتس receivable الموجود بالبالانس كان بقيمة 64,500، والpercent uncollectible كانت 1%، فلذلك رح نقوم بعملية ضرب مباشرة، والناتج رح يكون المكتوب في ال estimated uncollectible amount. 64,500 ضرب 1% الناتج رح يكون 645. لما يكون ال age from 1 to 30 days past due برضو يكون معطى بالسؤال، فمن يوم إلى 30 يوم كان ال accounts receivable balance بقيمة 18,500، نضربه بالpercent uncollectible اللي هي 3%، فكان الناتج 555. وبالمثل لكل ال ages. في الأخير رح نقوم بجمع الخانة الأخيرة، نوجد التوتال اللي هو 5,320، وهذا اللي راح نستخدمه بالجورنال entry. فنشوف هنا Barton's unadjusted balance in the allowance account is 900 من transactions السابقة،
ففي التي ليدجر أو بالتي أكاونت كان 900 credited. القيمة اللي أوجدناها حاليا كانت 5320، ف5320 ناقص 900 راح تكون 4420. فهي الخانة اللي ندخلها في الكريدت عشان نوجد البالانس اللي هو 5320. ثم نحضر الجورنال انتري في تاريخ ديسمبر 31st. أول خانة bad debt expense كانت 4220 اللي أوجدناها debited. والخانة الثانية راح تكون allowance for doubtful accounts لأنه ما زلنا نتعامل Allowance Method، نفس القيمة 4220 credited. Writing off a bad debt. With the allowance method, when an account is determined to be uncollectible, the debt goes to allowance for doubtful accounts. لما نقرر أنه هذا الحساب لا يمكن تجميعه، فالكمية راح تكتب بعنوان allowance for doubtful accounts. فهنا مثال: Barton determines that Martin's $300 account is uncollectible. شركة مارتن قررت أنه الحساب الخاص بالعميل مارتن بقيمة $300 هو uncollectible، هو bad debt. فلذلك راح يكون الجورنال انتري بداية بالتاريخ ديسمبر 31st. أول مدخل راح يكون allowance for doubtful accounts، فتقريبا نعكسه بقيمة 300 و debited. والخانة الثانية راح تكون accounts receivable للعميل مارتن وراح يكون credited. فهو عكس أول transaction اشتغلنا عليه. Recovery of bad debt. Subsequent collections on accounts written off require that the original write-off entry be reversed before the cash collection. As collections on account اللي شطبناها، الحسابات اللي شطبناها، يتطلب إنه ال original write-off entry is reversed، يكون معكوس. مجرد نعكس المدخلات كدبت وكريدت قبل ما نسجل الكاش collection. فمثلا الترانزاكشن السابق كان allowance for doubtful accounts debited، accounts receivable للعميل مارتن كان credited. في الحساب الجديد رح نكتب التاريخ الجديد ونعكسهم، فالaccounts receivable للعميل مارتن رح يكون debited والallowance for doubtful accounts رح يكون credited. الهدف يكون للتذكير. ثم هم تلقوا الأموال في فبراير 8، فلذلك نكتب التاريخ. وإحنا نتلقى أموال كاش، والكاش دائما credited، فالقيمة 300. فلذلك الكريدت أكاونت راح يكون accounts receivable للعميل مارتن بقيمة 300. نتعرف على النوتس receivable. فمحتوياتها أولا الترم، فالكمية 90 days أو الفترة. ثم البرنسبلز الأماونت نفسها، فهنا كانت 1000. البايي الدافع راح يكون company بارتنز company. والانترست ريت تكون مذكورة 12%. الميكر صانع النوتس ريسيفبل هو جوليا براون. والدو ديت تاريخ التسليم أو آخر موعد للتسليم أكتوبر 8 2011. كيفية حساب الانترست أو الانترست computation. فنبدأ بالprinciple on the note، الكمية المكتوبة في النوتس receivable، ضرب الannual interest rate نسبة الفوائد السنوية، ضرب الوقت ونعبر عنه بالسنوات. هنا ملاحظة: if the note is expressed in days, base the year on 360 days. يعني إذا كانت النوتس receivable عبر عن الوقت بأيام، فإحنا ناخذ السنة على إنها 360 يوم بدل 365 يوم، لأنه في يعني off days وإجازات و stuff like that، فلذلك نعتبر إنه السنة 360. Computing maturity and interest. هذا هو الترانزاكشن. On March 1st 2011, Matrix Inc. purchased a copier for $12,000 from Office Supplies Inc. Matrix gave Office Supplies a 9% note due in 90 days in payment for the copier. What is the maturity date of the note?
تحليل للمعطيات. التاريخ March 1st Matrix Inc. purchased. العملية كانت شراء لطابعة بقيمة $12,000 from office supplies. Matrix gave office supplies a 9% note, interest rate هي 9%, due in 90 days in payment for the copier. يعني حيتم الدفع خلال 90 يوم وهو 9%. السؤال what is the maturity date of the note؟ فإحنا رح نحسب في أي تاريخ تحديدا ينتهي أو تنتهي صلاحية النوتس receivable. رح نبدأ بعدد الأيام بالشهر اللي تم فيه الشراء، فكان الشهر مارش يحتوي على 31 يوم، ثم رح نطرح منه تاريخ الشراء أو التاريخ اللي موجود على النوت نفسها، فكان first of March، لذلك نطرح منه 1. الناتج رح يكون 30. ثم نبدأ العد. عدد الأيام في April هو 30، عدد الأيام في شهر ماي هو 30. فمجموع عدد الأيام المتبقي في مارش وعدد الأيام في أبريل وعدد الأيام في ماي يساوي 90. لذلك التاريخ أو expiration date رح يكون أو maturity date رح يكون May 30, 2011. المتطلب الثاني how much interest will Matrix pay to Office Supplies Inc. on this note. فالprincipal on the note الكمية اللي كانت على النوت هي كانت 12,000 ضرب الannual interest rate كانت 9%. والtime expressed in years فرح نقسم 90 هو maturity date اللي أوجدناه على 360. لما نقوم بالعمليات الحسابية يطلع الناتج 270. هذا هو interest. Recognizing notes receivable عن طريق إدخالها في General Journal entry. So here is the entries to record the note on March 1st and the settlement on May 13, 2011. on March 1st لما تمت عملية الشراء راح يكون notes receivable لأنه الدفع كان عن طريق فاتورة كتبوا notes receivable، وكانت الكمية 12,000. النوتس receivable هي asset فلذلك هي debited، والعملية كانت شراء فلذلك هي credited بقيمة 12,000 برضو. ثم التاريخ الثاني أو maturity date اللي أوجدناه كان 30 ماي أو May 13th، فرح يتم الدفع فلذلك المدخل الأول رح يكون كاش بقيمة 12,270 ل 12,000 الأساسية والانترست ريت، ولازم احنا ندخل الانترست ريت انه بقيمة 270 رح تكون credited، والنوتس receivable لأنه احنا قاعدين نقلل من كمية من حساب النوتس receivable فلذلك رح يكون credited بقيمة 12,000. Recording a dishonored note في حال عدم القدرة على الدفع. On May 13th, 2011, Matrix informed us that the company is unable to pay the note or interest. في تاريخ الماتوريتي اللي احنا وجدناه كان May 13. Matrix قالت انه احنا ما نقدر ندفع لا الكمية اللي هي كانت 12,000 او الانترست. فرح يكون في له journal entry. نبدأ بأول عنوان accounts receivable للعميل Matrix debited بقيمة 12,270. لازم ندخل برضو الانترست ريت والنوتس receivable. الانترست ريت بقيمة 270 credited والنوتس receivable بقيمة 12,000 credited. Recording end of period interest adjustment تعديلات على الفوائد في نهاية فترة المحاسبة. On December 1st, 2011, Matrix Inc. purchased a copier for 12,000 from Office Supplies Inc. Matrix issued a 9% note due in 90 days in payment for the copier. What adjusting entry is required on December 31st, the end of the company's accounting period? هنا في الترانزاكشن يقول أنه في تاريخ December 1st Matrix اشتروا طابعة بقيمة 12,000 لكن أصدروا نوت ب 9% interest due in 90 days مقابل البيمنت للكابير. إيش التعديلات اللي راح تحصل on December 31st at the end of the company's accounting period في نهاية
accounting period. عملية حساب مباشرة 12,000 للقيمة on the note، والannual interest rate كانت 9%، وعدد الأيام كانت بدل 90 راح تكون 30 لأنه ما مر غير 30 يوم من ديسمبر 1st لديسمبر 31st، لذلك 30 على 360 والناتج راح يكون 90. فبالجنرال جورنال انتري ديسمبر 31st هو التاريخ. المدخل الأول راح يكون interest receivable debited 90 و interest revenue credited 90. recording collections on note at maturity. رح نحسب عدد الأيام بالضبط. days in December 31 يوم ناقص day on the note أو date on the note كان December 1st، فعدد الأيام المتبقي في ديسمبر 30، عدد الأيام في يناير 31، عدد الأيام في فبراير 28، و due date until maturity إذا قمنا بحساب هذه الأيام راح يبقى يوم، فلذلك راح ندخل يوم 1 من مارش هو 1 عشان نحصل التوتال اللي هو 90 days، فلذلك راح يكون تاريخ الماتشوريتي مارش 1st. المدخل الأول راح يكون كاش debited بقيمة 12,270. الانترست receivable هو اللي أوجدناه بالخطوة السابقة 90، وراح نطرح من 270 90 عشان يطلع عندنا الانترست ريفينيو اللي هو 180، والنوت receivable هي 12,000 المذكورة بالنوت نفسها. في نهاية الشابتر كالعادة عندنا ratio accounts receivable turnover. This ratio provides useful information for evaluating how efficient management has been in granting credit to produce revenue. يعني هذا الريشيو يعطينا معلومات مفيدة لتقييم كفائية أو فعالية الإدارة في منح الكريدت لإنتاج الريفينيو. فهي عملية قسمة مباشرة ما بين net sales على average accounts receivable net، both of which أعتقد ممكن نوجدهم من خلال income statement. وبذلك نكون خلصنا chapter 7 بحمد الله. إذا كان في أي أسئلة اكتبوها بالكومنتس، وشكرا جزيلا على المتابعة. أشوفكم بالchapter الجاي.